سبحان من جل عن ند ونزه أن يعزى لأين ولا كيف ولا لكم. سبحان من كان والأكوان ليس لها كون، ومن سبق الأزمان بالقدم. سبحان من شاء إمداد العقول بما أوحى إلى رسله في الأعصر القدم. سبحان من تمم الحسنى بخاتمهم محمد خير مبعوث ومختتم. سبحان من جعل القرآن معجزة له منزلة بالحكم والحكم. سبحان من بانشقاق البدر أيده بآية فاقت الآيات في العظم. سبحان من ليلة الإسراء أعلاه إلى مقام سواه فيه لم يقم. سبحان من خصه لما انتهى صعدا لسدرة المنتهى بالعز والكرم. صلى الإله صلى الإله عليه ما سرى قمر وما شدى طائر موف على علم. يا ربنا هب لنا عفوا ومغفرة ورحمة منك يا ذا الطول والكرم. وافتح لنا باب رحماك التي وسعت أهل الخطايا، وبالحسنى لنختتمي.